تاتا شغوفي الأمورة. ايه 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 تاتا. هلا رحنا على زماننا ما كان في هالدعم انه المرأة تتعلم، وهلا صار هالجيل كله متعلم على الموبايلات، على اي شيء، الانترنت مدري شو، كله صار مدعوم المرأة فيه. بس رحنا على زماننا ما كان فيه، بس هلا الحمد لله كله صار موجود. جيلي انا بيختلف عن جيل ماما، عن جيل تيتا. قبل كان في ظلم، كان في جهل، كان في أمية كثير. هلا انا جيلي دارسة مثقفة، بعرف اعطي رأيي، بعرف ارفض، برفض فكرة الزواج المبكر. قبل كان في فكرة زواج مبكر، زواج القاصرات. هلا عرفنا حقوق أكثر، صار الوعي أكبر من قبل. درست وكمان ماما درست، بس أنا حابة يصير على هدف أكبر وصير كابتن طيارة وسوق الطيارة وزور مناطق حلوة كتير.